لون شعرك الاصلي ايه وايه اكتر لون نفسك تجربيه؟ لون شعري الاصلي اهو اللون ده بني. انا اصغر كان لون شعري افتح بكتير وغمق بس هو البني ده ما اعرفش. طب نفسك تعملي لون ايه زي ما انت كده؟ نفسي اعمله ايه؟ نفسي اجرب حاجات كتير قوي. نفسي اجرب الاحمر. ماشي سعادتك. لون شعرك الاصلي ايه؟ الوان فضل اخضر. لون شعرك الاصلي ايه وعايز تعملي لون ايه؟ لون شعري الاصلي الاصلي بني بني غامق بني غامق لون حواجبي بني غامق ده لون شعري الاصلي. نفسي اعمله ايه؟ انا انا لعبت في شعري كتير. اكتر لون حبيتيه ايه؟ طيب انا نفسي اعمل شعري ايه؟ في ابلكيشن من مده حتى كنت منزله صوره لون كده عارفه بينك. موف على بينك كده. انا موضه فتره انا خبير خبير اجنبي خبير اجنبي كان موجود وبيعمل عايز يعمل لي لون في شعري يعني قال لي انت لونين يليقوا على لون عينك يظهروا لون عينك جدا. زيتوني عيني زيتوني لا انا عيني زيتوني لكن هو عايز لونين موف بتنجانة اللي انت كنت عاملاه كده البتنجانة هو ده لون البتنجان. قلت له انا همشي بلون بتنجان والتاني الاحمر قوي جميل. قال لي اللونين دول يظهروا. قلت له مش عايزه لا ده ولا ده احبهمش لكن انا اللون الاصلي كستنائي لون الحواجب كستنائي وانا طبعا بوظت اللون الكستنائي طبعا وبقى لونه زي ما انتم شايفين البني اللي بفضل البني برضه. وبعدين الباقي لا قاعده بتخيل نفسي وانا عاملاه الصوره نفسي. استنوا يا جماعه اوريكم الصوره. خلاص يا شيري بعدين ينفع تقربوا كده على التليفون؟ راحت راحت دي كانت ستوري مش هتلاقيها. بجد؟ ايوه فعلا شلتها. بتغيري الوان؟ طب ماشي طب انا هحاول اطلعها على يا ماشي. طب قولي السؤال يلا ليكي سؤال تقولي. قولي السؤال يا دودو. اقول انا سؤال؟ حاضر. انت عايزه تطلعي كل طيب مش عارفه ايه اللون او القصه انا هطلعها لك يا شادي اوعدك. ايه اللون او القصه اللي عملتوها وندمتوا عليها؟ ردوا عقبال ما اطلع لك ال انا جرسه. انت عارفه يا هيدي ان انا كنت عامله لنفسي دي من زمان موف وبعتها لك ده اهو موف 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 انت نفسك انا بصي كاتبه لك ايه تحت الصوره انا اتجننت زيك. ايوه يا جماعه هل دي ممكن تبقى جيبيها كده شويه. ايوه لا مش ازرق يعني موف. ده زهري ولا طالع طبعا في الكاميرا باين كانه موف. موف يا نهار ابيض. لا بس يعني الوان دي غريبه يا نهار ابيض ماليش فيها. على ما تطلع هدي الصوره. ايه السؤال؟ ايه سؤالك؟ ايه اللون او القصه اللي عملتوها وندمتوا عليها؟ انا قلت لك ان ماما كانت بتغمز انا جرسه على طول فايام مدارس فدي طبعا مش بندم بندم عمري كله انا ما سبتش شعري. لا عمري ما ندمت على قصه. لون كان مره بس عملته اشقر زياده عن اللزوم وتعب ونشف واتقص واتبهدل على الاخر. وانت انا عمري ما بندم على لون ولا على قصه. قص لون هغيره وقصه انا مؤمنه ان الشعر هيتولد يعني حتى صح. لو قصيته صح طيب طيب